المكان العراق المستباح بالفساد. الصوت انفجار دموي. المستهدف القلم الحر. كتم الحقائق بالرصاص، صناعة الموت، زراعة المخدرات، الاتجار بالبشر، كل هذا.